صدق عندك حق. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وآله والصحابة أجمعين. السيد عامل صاحب الجلالة على إقليم وزان، السادة النواب البرلمانيون المحترمون، السيد رئيس الغرفة الجهوية للفلاحة، السيد المدير الجهوي للفلاحة، السادة رؤساء الجماعات الحضرية والقروية، السادة أعضاء الوفد المرافق للسيد العامل، أخواتي إخواني الفلاحة والتقنيون والمهنيون، أيها الحضور الكريم. أولا وقبل كل شيء وباسم المجتمع الشريف للفوسفات ومؤسسة أوسيبي، أود أن أشكر الحضور الكريم على تلبيته الدعوة للمشاركة في هذا اليوم السعيد الذي تنظم فيه المرحلة الرابعة لقافلة أوسيبي لأشجار الزيتون بإقليم وزان بجهة طنجة تطوان. للتذكير فالقافلة قد انطلقت من مدينة وليلي بجهة مكناس يوم الخميس 2 مايو، ثم مرت من واد أمليل بتازة يوم الاثنين 6 مايو، وببير طمطم بسفرو يوم 9 مايو، وستمر إن شاء الله هذه القافلة بني ملاك ستبتدى يوم الجمعة يوم الخميس المقبل، حيث ستعرف النهاية بقلعة السراغنة مراكش بالعطاوية في يوم 20 مايو. وهذه المبادرة التي ينظمها المجمع الشريف للفوسفات ومؤسسة أوسيبي بمشاركة وزارة الفلاحة والصيد البحري وشركة توزيع الأسمدة زين سريال والسي وكذلك قطب الزيتون لمكناس أغروبول، تدخل في إطار استراتيجية جديدة للمجمع الشريف للفوسفات لتنمية الفلاحة المغربية بصفة عامة والفلاحين الصغار بصفة خاصة. وكذلك تدخل هذه المبادرة في دعم مخطط المغرب الأخضر لوزارة الفلاحة. فهذه القافلة تعتبر هي الثالثة من نوعها التي ينظمها المجمع الشريف للفوسفات بعد قافلة أوسيبي للحبوب 2012، والتي أعطى انطلاقتها صاحب الجلالة الملك محمد السادس نصره الله وأيده. بمناسبة انطلاق الموسم الفلاحي 2012-2013 بمكناس، والتي قامت بجولة حول 12 إقليما معروفين بإنتاج الحبوب. كما نظم المجمع الشريف للفوسفات ومؤسسته خلال الشهر الماضي قافلة أوسيبي للخضر والفواكه 2013، والتي جالت أقاليمنا الجنوبية من مراكش إلى العيون. فهذه القافلة تدخل في إطار شراكة موسعة بين القطاع الخاص والعام، وهي تعتبر وسيلة لتحسيس الفلاحين الصغار على التسميد المعقلن، وكذلك من أجل تمكنهم من تقاسم خبرات مختلف الشركاء، وذلك من أجل تحسين مردودياتهم والزيادة في إنتاجهم والرفع من مداخلهم. وستتيح هذه المبادرة تعميم أنجح التقنيات الزراعية وتسليط الضوء على أهمية الاستعمال الأنسب للأسمدة بصفة عامة والتركيبات الجديدة التي تتم ملائمتها من طرف أوسيبي حسب نوعية التربة وزراعة أشجار الزيتون على المستوى الوطني بصفة خاصة. وسيقوم بالتوعية أساتذة وخبراء مغاربة طيلة هذا اليوم المبارك. وفي الأخير أود أن أشكر جميع المتدخلين الذين أشرفوا على تحضير هذا اليوم، كل من مسؤولين المديرية الجهوية والإقليمية للفلاحة، وكذلك الغرف الفلاحية بجهة طنجة تطوان، قطب الزيتون أغروبول والسلطات المحلية وجميع كل من ساهم من قريب أو بعيد في التحضيرات.
والآن سأعطي الكلمة للسيد مولاي هاشم العلوي الغني عن التعريف والمعروف بيومية الفلاح بميديان، الذي سيقوم بتنشيط هذه اليومية المباركة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شكرا سي محمد بن زكري، مدير المبيعات الداخلية للأسمدة ضمن منتوجات مجمع الشريف للفوسفات. وشكرا للحضور الكريم. أخواتي إخواني، مرة أخرى صباح الخير عليكم وأهلا ومرحبا بكم في قافلة المجمع الشريف للفوسفات ومؤسسة OCP في الصفة الثالثة ديالها اللي تتهتم بإنتاج الزيتون والزيت وما أدراك بالزيتون والزيت اللي الحمد لله بلادنا معروفة بها، وبالأحرى منطقة وزان دار الطمانة العزيزة علينا اللي معروفة تبارك الله هذه عشرات السنين بالفلاحة ديالها الحادقين وبخصوص المنتجين ديال الزيتون. نهارنا هذا النهار الكريم اللي بفضل المجمع الشريف للفوسفات تحنا باش نتلاقاو مع هاد الوجوه الكرام اللي كنفتخروا بهم وتنعتزوا بهم، لان الفلاحه ديالنا هما من الركائز الاساسيه ديال المجتمع والحياه الاجتماعيه والاقتصاديه في بلادنا. فإلا اختارتنا الفلاحه واختونا الفلاحه ديالنا راه في الحقيقه غادي يبقى ناقصنا بحال شي واحد ما عنده غير رجل وحده. فانتم المعول عليكم، الله يخليكم تصفيقات حاره الفلاحه كلهم، لا اللي حاضرين معنا ولا اللي غايبين، وانتم تتمثلوهم. نهار ان شاء الله غادي يكون الكلام فيه خلال بعض السوايع على الموضوع الاساسي ديال انتاج شجر الزيتون. وقبل ما نسترخوا على هذا الموضوع من الناحيه التقنيه، وغادي تشوفوا تبارك الله واحد العدد من الخبراء والاختصاصيين واساتذه باحثين تنعتزوا بهم، لان بلادنا الحمد لله عندها واحد الرصيد كبير من الاجتهاد فيما يخص انتاج الزيتون وانتاج الزيت، ومعروف على الصعيد العالمي. فقبل ما يدوزوا قدامكم هذه الاساتذه والباحثين باش يقدموا لكم بعض الافكار العلميه اللي مبنيه عليها الزياده في الانتاج، لان خاصنا نقولوها بكل حريه وبكل صراحه بيناتنا وبكل شفافيه، الانتاج ديال الزيتون عندنا مازال ناقص. اييه تديروا المجهودات اللي عليكم، وكاين فيكم اللي يعاونوا الله ويوصل، ولكن مازال كثير، مازال الانتاج عندهم ناقص. علاش؟ ماشي لان ما عاونهمش الله، حاشا ولا يتمثل، ماشي لانهم ما يمكن غير حاجه وحده ناقصهم، ان المسائل المعلومات العلميه اللي خاصها تطبق لهذه الشجره العزيزه علينا، واللي عندها واحد الرمز واحد الدلاله على الصعيد العالمي ديال السلام، اللي خاصنا نعتنيو بها بواحد الطريقه علميه وطريقه معقوله مو عقلانه. فهاد الاساتذه وهاد الباحثين كلهم غادي يدوزوا قدامكم باش يقولوا لنا اش خاصنا نديروا، اش ناقصنا في بلادنا باش نطوروا ونطلعوا الانتاج والانتاجيه ديال شجر الزيتون في بلادنا. ولكن قبل ما نعطيو الكلمه لهاد الاساتذه، بغينا نشرفوا بالحضور ديالنا في هاد الجهه ديال طنجه تطوان، ونطلبوا من السي حساني المدير الجهوي للفلاحه بهاد الجهه باش يشرفنا مشكور بواحد الكلمه باسم وزاره الفلاحه هنا في المنطقه. شكرا، تفضلوا. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السيد عامل صاحب الجلالة على إقليم وزان، السادة المنتخبين، السيد رئيس الغرفة الفلاحية الجهوية، السادة ممثلو المجمع الشريف للفوسفات وشركة زين للحبوب، أيها السيدات والسادة، في البداية أود أن أتوجه بجزيل الشكر إلى السيد عامل صاحب الجلالة على إقليم وزان على ترأسه لهذه التظاهرة المنظمة في إطار برنامج وطني يهدف إلى الرفع من إنتاجية الزيتون بواسطة تحسين استعمال الأسمدة. كما أوجه شكري الخالص إلى المجمع الشريف للفوسفات وشركة زين للحبوب على تنظيمها لهذه القافلة التي تهدف إلى تقديم الاستشارة
والمواكبة للفلاحين الصغار في مجال التسميد. كما أود أن أرحب بالمناسبة بالسادة المنتجين وجميع المتدخلين وجميع الفاعلين في قطاع الزيتون على مشاركتهم في هذا اليوم السعيد. إن قافلة المجمع الشريف للفوسفات لأشجار الزيتون 2013 المنظمة بالشراكة مع وزارة الفلاحة والصيد البحري تندرج في إطار مخطط المغرب الأخضر وتهدف إلى تحسيس الفلاحة الصغار بالأخص وتوعيتهم بأهمية الاستعمال المعقل للأسمدة، وكذلك إلى تعزيز سياسة القرب بالإضافة إلى إتاحة الفرص لهم للاستفادة من المهارات المتعلقة أو التركيبات الجديدة الملائمة للأسمدة بجهتنا. إن هذه التظاهرة تضع صوب أعيننا مساعدة الفلاحين الصغار على استيعاب نوعية التربة التي تميز أراضي الزيتون وتوعيتهم بأهمية وكيفية استعمال الأسمدة الملائمة لهذه الأراضي بحسب تركيبتها وحجمها بغية تحسين مردودية زراعتهم. كما ستتيح لهؤلاء الفلاحين الفرصة للاستفادة من الخبرات المتعلقة بالاستخدام المعقل والفعال للصيغ الجديدة للأسمدة ومدى تناسبها مع السوق المحلية. إن لأهمية موضوع هذه التظاهرة الذي يتطرق إلى استعمال الأسمدة في حقول الزيتون تأتي نظرا لما لسلسلة الزيتون بجهة طنجة تطوان من مكانة متميزة تضعها على رأس سلاسل الإنتاج المثمرة سواء من ناحية المساحة أو الإنتاج أو التثمين. فعلى مساحة إجمالية تفوق حاليا 165 ألف هكتار على الصعيد الجهوي، منها 50 ألف هكتار بإقليم وزان، وبإنتاج إجمالي يفوق 165 ألف طن. تتميز هذه السلسلة بمؤهلات وإمكانيات واعدة نظرا لملائمة التربة والمناخ التي تناسب تماما هذه الشجرة والفرص الهائلة المتاحة من أجل توسيع المساحات المغروسة، بالإضافة إلى وجود تجربة ومهارات متجدرة لدى مزارعي المنطقة في هذا المجال. كما نسجل أيضا وجود تجربة وشهرة متميزة لزيت الزيتون وزان بفضل تواجد بها معامل مصنعة لعبت دورا متميزا ومنذ مدة طويلة، إلى أنه وكما يعلم الجميع فإن هذه السلسلة تعرف عدة إكراهات تعيق تطورها على الوجه المنشود. نذكر منها على سبيل المثال للحصر ضعف الإنتاجية بفعل عدم تبني المنتجين للطرق الحديثة لزراعة الزيتون كاستعمال الأسمدة الملائمة والوقاية من الأمراض. كما نسجل غياب تنظيمات مهنية قادرة على جمع كافة المتدخلين من أجل الاستفادة بشكل أفضل من الإمكانيات المتاحة، الأمر الذي جعل مجالات التدخل منفصلة مع انعدام التنسيق بين المنتجين والمصنعين، مما ينتج عنه هيمنة بيع الغلل على الأشجار وسيطرة الوسطاء على سوق الزيتون وزيت الزيتون. لتجاوز هذه الإكراهات وضع مخطط المغرب الأخضر والمخطط الفلاحي الجهوي تنمية سلسلة الزيتون بمختلف مكوناتها، يعني بمختلف حلقاتها منذ الإنتاج وعبر التحويل وإلى التسويق ضمن أولوية الأولويات، وذلك من خلال إنجاز مشاريع الدعابة الثانية التي تستهدف النهوض بفلاح المنطقة الجبلية في إطار تنمية الفلاحة التضامنية. وفي هذا الصدد دأبت المديرية الجهوية للفلاحة منذ 2009 يعني منذ انطلاق مغرب المخطط الأخضر على إعطاء هذه السلسلة المكان اللائق بها عبر إنجاز عدة مشاريع تهدف إلى توسيع المساحات المغروسة وإحداث وحدات عصرية لاستخراج زيت الزيتون. وهكذا وعلى مدى الثلاث سنوات الماضية قامت هذه المديرية ببرمجة استثمارات تفوق 480 مليون درهم من أجل إنجاز 40 مشروع يهدف إلى غرس 16,000 هكتار من الزيتون وإحداث 16 وحدة عصرية لاستخراج الزيتون. وقد كان نصيب إقليم وزان من هذه الإنجازات 7 مشاريع تخص غرس 3500 هكتار من أشجار الزيتون وإحداث 6 وحدات عصرية لاستخراج زيت الزيتون. بالإضافة إلى هذا من المرتقب غرس 10,500 هكتار من الزيتون
سنة 2013 و15,000 هكتار سنة 2014. ستبلغ حصة إقليم وزان منها على التوالي 3500 هكتار خلال 2013 و5000 هكتار خلال 2014. زيد على هذا وفي نفس السياق أنجزت مشاريع ذات أهمية كبرى في إطار برنامج تحدي الألفية، وذلك من خلال غرس 14,000 هكتار وإحداث وحدات ذات سعة كبيرة وعصرية لاستخراج الزيت بالتشارك مع مجموعات النفع الاقتصادي، منها مجموعة النفع الاقتصادي جنان وزان. ما يعني أننا في أفق 2014 سننجز ما قدره 55,000 هكتار كمساحة بجهة أغراس حديثة. يعني منذ 2009 إلى 2014 سنزيد 550,000 هكتار على المساحة القديمة. ومن جهة أخرى لا يخفى عليكم أن زيت الزيتون المنتجة في إقليم وزان تتميز بجودة خاصة، سواء من ناحية التركيبة الكيماوية أو المذاق، الأمر الذي يميزها عن باقي الزيوت المنتجة في باقي جهات المملكة. ولحماية هذا المنتوج المحلي والمميز لإقليم وزان من المنافسة غير الشريفة، قامت المديرية بترميز هذا المنتوج وإعطائه المكان اللائق به ضمن أنواع زيت الزيتون في المملكة، الأمر الذي سيكون له ولا شك قيمة مضافة تعود بالنفع على المنتجين. وقد كان لجهة طنجة تطوان ولمنتجي الزيتون بوزان عظيم الشرف بأن قام صاحب الجلالة الملك محمد السادس نصره الله بتسليم شهادة الاعتراف بالبيان الجغرافي زيت الزيتون البكر الممتازة بوزان للتنظيم المستفيد خلال انعقاد الملتقى الدولي للفلاحة بمكناس نهاية شهر أبريل المنصرم. سيد عامل صاحب الجلالة على إقليم وزان، أيها السيدات والسادة، لا شك أن تنظيم هذه القافلة التي تدخل في إطار استراتيجية التنمية الفلاحية المغربية بصفة عامة والفلاحين الصغار بصفة خاصة تعد مبادرة ووسيلة حديثة لتحسيس الفلاحين الصغار بأهمية استعمال المعقل للأسمدة، مما سيمكن من مردودية جيدة وإنتاج أكبر كمية من الزيتون. ولنا اليقين بأن هذه القافلة ستتيح تعميم أنجح التقنيات الزراعية وتسليط الضوء على أهمية الاستعمال الأنسب للأسمدة بصفة عامة والتركيبات الجديدة التي تتم ملائمتها حسب نوعية التربة وزراعة أشجار الزيتون على المستوى الوطني والجهوي. وفي الأخير لا يسعني مرة أخرى إلا أن أشكر كل من ساهم في تنظيم هذا اللقاء المهم، مؤكدا في نفس الوقت تجند أطر المديرية الجهوية للفلاحة والمديريات الإقليمية التابعة لها العمل مع شركائنا من أجل إنجاح العمليات الهادفة إلى تنمية مشاريع سلسلة الزيتون ومواكبة المزارعين من أجل تحسين المردودية وجودة إنتاجهم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى. يشرفنا باش يزور المرافق الأخرى ديال قافلة أشجار الزيتون للمجمع الشريف للفوسفات. احنا غادي نستمروا في العمل التقني ديالنا باش نتقربوا من التقنيات الحديثة والعصرية اللي خاص الفلاحة ديالنا يطبقوها عندهم في الضيعات ديالهم باش لعل وعسى يطلعوا من الإنتاجية ديالنا. فإذا لاحظتوا من خلال هذه العروض اللي ساروا لا من طرف السيد المدير الجهوي للفلاحة الثاني ولا من طرف السيد العيدوني على قطاع الزيتون، كنلاحظوا ان قطاع الزيتون قطاع مهم وحيوي بالنسبه لاحتياجاتهم، ولكن مع الاسف الانتاجيه فيه ما زال خطر، بحيث ان بالمعدل الان ما تتعداش المنطقه، ما تتعداش طول ونص ديال الزيتون يختار، فكان تخرجوا منه في المعدل هذه المنطقه طول ونص. مع العلم ان هذه المنطقه كاين الفلاحين يخرجوا 3-4 طن، المناطق الاخرى راه هنا الغابه فلاحه حالهم كيوصلوا 7 طن ديال الزيتون في الدار. اما المحقق راه كاين الاخوان فلاحه زافيه اللي كيوصلوا 12-15 طن ديال الزيتون في الدار. هذا الاغراس الجديده اللي كيكثروا بزاف الشجر في الدار، وهذا الشيء علاش كما ذكرت غير شويه مازال خاصنا
ديال التقنيات والتسميد والمحاربه الافات والحشرات والامراض اللي تيسلطوا على شجر الزيتون وقت من الاوقات وتينزلوا لهم الانتاجيه ديالو او يتيحوا لهم الموارد او يتيحوا لهم النور ديالو اللي هو البزوله اللي كتدي لا الشجره ولا الزيتون. فأرانا نبداو في العروض التقنيه والخطه ديالنا ونطلبوا من السي نور الدين الوثني باحث كبير معروف على الصعيد العالمي فيما يخص انتاج اشجار الزيتون، وهو المسؤول الاول المدير العام ديال خطوط الزيتون اللي هو الجهاز الوزاره الوطنيه للصناعه. سي نور الدين الوثني يعطينا واحد 10 دقائق قليله يتخصنا شنو هما التقنيات لا للتسجيل ديال الزيتون ولا حتى العنايه والصيانه ديال الشجره اللي عندنا كبيره وبناها عندنا لا نواره ولا البله ولا الجوده ديال الزيت لكلشي اللي كيدخل فيها واللي طريقه اداته معروفه عليها. تفضل سيدي. مستوى معين نشوف. اولا نشكر المجمع الشريف وسط على المبادره كذلك بالنسبه للمشاريع يحاول يقرب لنا مثلا واحد تاسيسي لا الصغار 90% ديال الانتاج الوطني المواكبه نمشيو هذا القطاع باش ما نحملش هذا راه شيء مهم لان هذا الشيء ديال المبادره البشريه جيده امتياز يعني هذه المشاريع ما يتعلق بالنسبه للتربيه فيما يتعلق جميع التقنيات العدد الاسمده محتاج جهد الخبره محتاج جهد المواكبه ديال الشبكات كذلك كما تعرفون من اهم الركائز النمو والسلاحه بزاف ديال التنميه ديال الزيتون قد تكون هي دعائم ديال الاقتصاد كذلك الوطن كامل. الان تقريبا الانتاج ديال الزيتون المائده. هذه الناحيه ديال منطقه وزاره ديالها عندها واحد المعجزات مناخيه كبيره من بعد لان ما كاينش مشكل ديال الشتاء هذه الناحيه كاين مشاكل اخرى وفيها تقارير الحوايج اللي داخلين في التقاليد ديال زرع الزيتون ديال شنو هي الوضعيه الحاليه في مجال التدخلات اللي بداخلها لان يطول السلطه شفنا في مناطق اخرى يعني التقنيات من ناحيه ديال عندها معدل ديال 6 طن ولكن كاين بعض الفلاحات باش يقدموا لهم يعني المنتوجات هذه ديالهم وخاصه شي ما كيهمنا عندنا شي ديال الطبيعه عندنا شي ديال المنتوجات الفلاحيه والخيوط بصفه خاصه ولكن يعني محتاجين كاين كذلك المبادره يعني اساسا فهم هذه التربيه المواشي وتحديد العدد ديال المشاريع الاخرى يعني كتوفر يعني بامتياز الارضيه ديال هذا على صعيد وزان واحد العدد ديال الجمعيات التعاونيات وشباب عاملين مشاريع ديال وزان كبير السوق بتنجيب غادي الوراء تنجيب بزاف التربيه على الوراء مشكل كبير مهم احسن غير اصناف السوق يكونوا عندهم
كاين دابا هو يعني بالنسبه للمشروع الدولي اللي فيه دابا تيمشي سيدي حسن درت انا واحد الزيارات من السنه وشفت بانه كاين بقات ما بين يعني الحقينه وما بين يعني تقريبا 500 متر اللي يمكن انه يكون فيها الناس يمشي يعني اتجاهين اللي يعطي واحد العدد ديال المناطق مشينا على الطول. وشفنا كذلك انه اذا كان الامكانيه بانه ديال يعني ضخ الماء لانه يعني المنطقه فيها ولكن غير مستفيده بتاتا. هذا فائده الشق الثاني ديالو نذكروا مع وزاره الفلاحه كذلك معانا نشوفوا شنو هما الامكانيات الموارد كاين لان المساكن الجميع يتساءل بان يعني على الاقل يعني المستفاد في هذا وخاصه بالنسبه للاراضي القريبه جدا. ولكن هذا بالنسبه لزيت الزيتون يعني مشيت زرت انا يعني هذا المجموعه ولا الوحده ديال الانتاج ديالو يعني هذه ان شاء الله راح نبرمجوا برنامج باش غنربحوه ونعملوه على صعيد الاقليم ولما لا على صعيد الجهه لانه هذا مثال للتلاميذ كان ناجح حقيقه النساء اللي يعني وراء المشروع هذا واحد كبير خطوه واحده يعني نفتخر بها سنجعل منها قاطره باش انها هذا الشيء ديال الترميم على الصعيد بالنسبه للجوده ديال الزيت الزيتون يكون مما لان الاهميه بما الزيت والزينيه راه دابا عندها السيرتيفيكات كان كيتشاش خاص الناس اللي يدخلوا فيها راه مشيت فيها تماما. جوج ثلاث سبعة ديال السنوات حسب الإنتاج السنة الثانية وثلاثة زيادة في الإنتاج 37 وكذلك إنتاج أعمال الطريقه ديال انه ديال بالنسبه للطلبات فين لان دابا الان يعني من خلال يعني ذاك المعارض كاين بعض التأليف يعني عندهم واحد الزملاء ديالهم في السنوات ولكن اذا جمعنا واحد يعني جميع المبادئ المهمة الجميع هذه
واحد التنافسيه ما بين الجهات، ولكن هذا الشيء ديال الخطوط الارض وهذا الشيء خاصنا نبقاو فيه حنا الاول خاصه في المنطقه ديال حنا واحد الحاجه ديال الشعر اللي كيجي لنا شي حاجه هو غير شي حاجه لا غادي نديرو جوج دابا حنا عندنا واحد المقارنه يعني ماشي يعني عندنا ما عندناش القول، عندنا الفعل. كيجي شي واحد كيقول لك بحال دابا خاصنا نديرو شي مشروع او عندنا واحد الملاحظه بسم الله يجي لعندنا من غدا نفتحوا الابواب يشتغل، كان فاعل جمعوي، كان يعني مسكون، كان الى غير ذلك. اذا كان عنده يجي معنا مرحبا به. كثرت يعني القول وكثرت هذا وداك ما عندنا نديرو. دابا راه كيعرفوا هذه المقاربه هذه هي اللي كاينه هنا على الصعيد الصعيد الوطني هذا يعني بما ان يعني كنديروا قنوات ديالها يعني واحد المشروع بداو به نبداو واحد المشروع واحد العدد ديال ما بيناش لان وقع النقاش كيقولوا ما كاينش كاين غير المعايير هذا الله يفهم ضروري بما كان خصنا نديروا هذا الشيء ديال هذا لان كان واحد هذا ولكن ضروري فيها شي عرفوا شنو هما راسهم العمل. فاذا هذه هي الحاله اللي يعني كمثال بانه ممكن، لان ما كاينش غير ممكن. التحدي وهو ان جابوا الاسلام ومشينا عندنا 12 تعاون تبع علينا باش ما ندخلوش في قد غوازان مرحبا هذا ديال وعندنا مساعدنا في الجهه كاين في شي كثير عندنا ماشي ممكن
الغرس كما نعرفوا في البرامج اللي يبحث عليها وينزلها على الواقع وهذا هو اللي ما عارفينش بانه جميع المجمع اللي كيدير هذه الحفلات واللي عنده واحد العدد ديال الاجراءات اللي تخدم في المواكبه في التمويل وكذا. فالمؤسسه خصها تنفتح الاعلام، والاعلام ينفتح على المؤسسه. شنو هو الدور؟ وهو ان هادشي يمشي على الفلاح من خلال كذلك هذا باش الناس انه يعرفوا العدد ديال الاشياء. يقولوا الحمد لله راه عندها واحد البرامج كثيره جدا. كاين المشكل كاين ان هذه البرامج راه ما معروفاش. هذه البرامج راه ما معروفاش، الناس راه ما عارفينش بانه المخطط الاخضر ها هو مثلا بالنسبه للسكينه كاين واحد المهم تقريبا 60% ما عارفينش بانه كاين واحد العدد ديال المواكبات، هادشي ديال التعاونيات. فاذا كيبقى انه هو يعني من ناحيه ديال السياسه القطاعيه راه واحد العدد ديال البرامج اللي كاينه، ولكن التنزيل ديالها عند الناس، عند اللي كيبغوا امر الفلاحه وكذا ما كاينش. فهذا هو دابا هذا جميع المتداخلين التقنيين ياخذوا في الاعتبار حين نغرسوا الشجره ديال الزيتون. اجي لعندنا نجمعوا لك الناس كلهم مباشره. ابراهيم احنا من البلدان اللي مازال الشجره فيها 5 6 ديال الفروع خارجه من الشجره. علاش؟ حيت نغرسوا الزيتون ولا استيعاب لنا عارفين الجميع ولا شوف هكا توصل شحال الا جيت تقبلوا اللي مهم راه يمكن الارض نحلوا التربه ديالها ما عرفوش كنغرسوا فيها. شتي غير هذه راه قاده باش تعطينا الخير كبير، لان شنو وقع عندنا الارض اللي غنديروا فيها مثلا يعني الزيتون كنمشيو نديروا فيها مثلا التزاور الارض ديال هذا الى غير ذلك. فاذا كان عندنا هذه المعلومات كيعرف بان الارض اشنو خاصها او كيفاش تقوى او كيفاش تعطي، يكون هادشي ديال الاسمده وهادشي كله كاين الاشكاليه كاينه هو ان الناس خصهم يعرفوا كاين اتجاه، ولكن خص اللي يجي يقول له راه الارض يمكننا نعلوها، يمكن لك تزيد فيها شويه ديال لازوطها كيفاش، ولا يمكن لك تزيد فيها هذه كيفاش، ولا ما ديرش راه فيها باش ما تقتلهاش الى غير ذلك. ولكن الاعلام احسن اتجاه باش ناخذوا فيها ماشي الاعلام غير داك القضيه ديال انه الناقد واللي مثلا كيطلب الظفر هو اللي احسن. بالعكس راه الا جيتي وكنتي فيه تعطيها له تعطيه معلومه ايجابيه. اذا عطيتيه المعلومه الايجابيه باش تنصحوا باش احسن لك اللي غتقول واحد الهضره ديال ان تبقى تنقد فلان ولا فلان وفلان شي داكشي اكل عليه. علاش؟ دابا اللي عنده شي حاجه في الدراع ديالو يجبدها للميدان. اما داك الهضره ديال هذا وديال هذا راه الناس مقولان يعني يعتبرون ذلك كل هذا انتاج ديالنا 6% واحد الزيتون بلدي في 2023 6% مهمه بزاف. لاحظنا وبينا بان الشجره خصها تشدوها. ودابا انت دابا تجي شنو هي الصحافه؟ واش هذا صحافه؟ انا بغينا الصحافه النافعه اللي تعاوننا هذه الشرفات والجزائريين والمغاربه كيبغاو سيدنا الله يسترو يكونوا ناجحين ويكونوا لاباس عليهم. مرحبا الصحافه النافعه هذه جد مهمه، هذه ديال الصحافه النافعه اللي اساسا خصها تعاون الناس. نعطيك مرحبا شويه ديال الصحه باش نعرفوا هذا المختبر فيه تقريبا جميع التحاليل اللي كيتسالوا على الفلاحه. فيها واحد جوج انواع ديال التحاليل اللي هي طبيعه النوعيه ديال التوصال. التحاليل كتعطينا الخطوره ديال التوصال، ولكن جوج كنحتاجوهم باش نديروا التفسيرات ديال السميد اللي كنعطيو للفلاح. وكذلك كاينه الامكانيه نديروا التحاليل ديال التربه ونديروا كذلك التحاليل ديال الاوراق، اخص بالنسبه للاشجار المثمره منها الاشجار ديال الزيتون. اذا بالنسبه للتحاليل ديال التربه كنحتاجوا البكتيريا عندنا الازوت والفوسفور والبوتاسيوم. يمكن نوريو شي شويه منها نبداو من هنايا ونمشيو. اذا منين كيدخل التراب للمختبر بطبيعه الحال كيتخاد بواحد الطريقه مضبوطه، لان خصنا واحد العينات يكونوا كيمثلوا الحقل. كيجيو كيدوزوا في هذاك لي تيوب كيسخنوا
ندوزو من هنايا باش كنديرو من بغواياج طاميزاج ومن بعد كيدوزو لي زاناليز اختلاف. هذا مثلا سي لاناليز ديال البي اتش pour avoir une idée sur l'acidité ou la qualité des sols. Et là, pour les sols qui ont des problèmes de salinité, on peut faire aussi des analyses de sel. On dit que le niveau de salinité par la mesure est élevé. On passe d'extra, on décortique la salinité. Surtout, on passe pour l'analyse par photométrie le sodium, parce que le sodium fait les sels qui est nocif, donc on peut aussi le faire. On peut faire l'analyse de l'azote soit par un petit colorimètre simple, le terrain, ou là on peut le faire aussi par l'analyse par spectrométrie de l'appareil Leblanc. Avec le spectromètre UV visible, il peut faire aussi bien l'analyse du phosphore, l'azote, la matière organique, et il peut faire aussi d'autres analyses de magnésium ولا اللي احتاجيناه. بالنسبة للبوتاسيوم هذاك l'appareil اللي وريتك قبيله الأولاني، c'est le photomètre, il peut faire aussi le calcium. ويقدر يدير باريوم ليثيوم en fonction du besoin. هذا le petit appareil il fait aussi l'analyse de la quantité de chlorophylle qui est dans les feuilles. Donc en fonction de la verdure de la feuille, on peut dire si l'arbre ou le végétal en général est-ce qu'il est dans une bonne santé ou non. Surtout بالنسبة للازوت إلا كان ناقص plus le végétal devient jaune, plus il manque d'azote. Donc on décide sur la quantité aussi de fertilisants azotés pour faire les analyses. Le temps مثلا quelqu'un qui fait dans la terre, ça prend combien de temps مثلا pour un laboratoire اللي عنده des analyses de routine إلى l'échantillon مثلا في هذا لأن احنا en général كنحتاجو باش on doit sécher l'échantillon à l'air libre. C'est les 12 les tubes qui nous ont à 40 degrés ou à 45. Donc c'est un temps de. Mais en général, les analyses de routine, ils nous ont 3-4 jours maximum. Il y a des analyses qu'on appelle la granulométrie, qui prennent un peu de temps. Il y a une semaine maximum, il y a aussi bien l'analyse et. Parfait. Donc le délai. Et le coût, d'abord le coût, l'analyse est subventionnée à 50% par l'État. Donc tous les laboratoires publics ou privés, ils sont obligés d'appliquer 50% de la subvention. Deuxièmement, l'échantillon varie entre les analyses de base il varie même entre 190 dirhams et 450 dirhams en fonction des différents types d'analyses. Donc une analyse, les analyses كاملة aux alentours de 400 dirhams, on va dire 400 dirhams. التحاليل ديال التربه راه لا يساوي شيئا. راه ناحيه الفلاحه الحاليين وصلنا لهذه القضيه ديال انه يعني هذا بالنسبه يعني للمديريه. الا دابا مثلا الفلاحه باش تفهم لان 400 درهم تجي عندهم التحاليل شنو هو البرامج ديالهم الفلاحه ولا يعني الملاحه شنو نقدروا نديروا يعني نشوف هذا الشيء ديال التحاليل بلا ما ندخلوا ندخلوا في غادي نمشيو مثلا لواحد المنطقه وغادي نمشيو نهزوا عينات منها ونديروا لها التحاليل ونشوفوا واش فيها الملحه ولا ما فيهاش ولا غير ذلك. لا يعني ما يطلب لنا حتى شيء. هادشي شوف الا ما كانش راه نقدروا نديروا حتى في المبادره الوطنيه للتنميه البشريه لان هادشي راه ماشي ممكن. كاين بعد الاقاليم يداروا بحال هادشي. حنا دابا يداروا بحال داروا دي بروجي خداو يديروا هادشي علاش لان راه حنا هذا هو الخساره والضياع اللي حنا عايشين. راه منين بحال دابا كتشوف الملحه لان راه شوف اي حاجه فيها الملحه راه صافي غير منتوج الناس ما كيجي فيها الارض اللي فيها الملحه كيجي فيها الرمان مثلا باغ اكزومبل كيجي فيها الرمان. كاين اراضي اخرى اللي كيف ما كان النوع ديالها راه عندها يعني الزراعات اللي كتولى غير هذا شنو كنديروا حنا كنمشيو مثلا الارض اللي فيها مثلا الملوحه وكنجي نديروا فيها الليمون. يعني من الاول السيد حتى كيختار فلوسه ويحرط ويدير كلشي وهذا حتى ما كينوضش هذا ما كتفكرش كتغلى الزراعه. ولذلك يعني هنا
1166 هانئا سقوط ثقة الأخ. وهذا نهار غليظ العافية. الحمد لله. يلا تفضل. هانئا اعطيني الدقيقة. 1166 تفضل. اعطيني مازال عندي. شكرا. مازال خلصتي ولكن مازال. بطاقة رقم 1193. 1193. التفقات هنيئا الأخ. هنيئا. أعطيني الدقيقة. 1193 تفضل. خذ القسيمة باش تاخذ السطور ديال الأسمدة. مزيان مزيان خلص مزيان. هز القلب وخلص. على الله ياك ما شكرا. بينك وبينهم 34. شكرا. تفقت حالة الأخت. هاك دقيقة كذا بغيتيو كتذكر. إذا آخر فلاح غادي يفوز معنا اليوم في هذه القرعة المهداة من طرف شركة زين سريال وشركة سبسام هي البطاقة رقم 3335. 3335. 3335. 3335 كاين ولا ما كاينش؟ 3335 واحد. 3335 جوج. 3335 ثلاثة. ما كاينش. غادي نشوفو آخر. سيركونو خلط عفاك. الرابحة الأخرى هي رقم 171. 171. 171. 171. تفضل. صفيقات الحاج. صفيقات الأخ ديالنا. الشعري. شكرا. هنيئا. 171 تفضل. وبعد البحث 12 ديال الفلاح اخر فلاح غادي نكونوا نهينا هذه العمليه ديال القرعه. فهنيئا لنا بهذا اليوم السعيد وبالمعلومات اللي يمكن نكونوا ديناها ونتمنى على الله انكم سجلتوا اكبر عدد ممكن ديال المعلومات التقنيه والعلميه اللي عطاوهم لكم الاخوان الاساتذه والاختصاصيين في ميدان الشجر الزيتون. كنطلب منكم حاجه وحده وهي تطبقوا شي شويه من هذا الشيء، حيت الا غير الهضره تدخلنا من واحد الودن وتدخل من الودن الاخرى راه ما دينا والو ما نقضينا والو، ونعاود هنا عام وتزين عاوتاني غادي نعاودو نرجعو نقولوا نفس المسائل. فبغينا نخدموا، راه بلادنا تتقدم، بغينا كذلك نتقدموا في هذا الانتاج ديال الشجر الزيتون والزيت البلديه. فنتمنى لكم التوفيق، الله يعاونكم ويشد بيديكم، كما تنتمنى على الله يشد بيد جميع اللي تيوقف مع هذه الفلاحه والباديه ديالنا والفلاح ديالنا اللي حقيقه تيستحق اننا نوقفوا معاه، تيستحق اننا نساعدوه ونوقفوا بجانبه حتى يفهم المسائل ويستوعبها ويبدا يطبقها، وديك الساعه غادي نفرحوا معاه. فتبارك الله عليكم والى اللقاء ان شاء الله في وسطكم. شكرا. ما شاء الله هذه المره مازال بطاقة رابحة رقم 1166. 1166. 1166. هنيئا سقوط ثقة الأخ. وهذا نهار غليظ العافية.
الحمد لله. يلا تفضل. هانئا اعطيني الدقيقة. 1166 تفضل. اعطيني مازال يعني. شكرا. مازال خلصتي ولكن مازال. بطاقة رقم 1193. 1193. التصفيقات هنيئا الآن. هنيئا. أعطيني الدقيقة. 1193 تفضل. خذ القسيمة باش تاخذ السطور ديال الأسمدة. خلص مزيان مزيان خلص مزيان. هز القلب وخلص. على الله ياك ما شكرا. بينك وبينهم 34. شكرا. تصفيقات حارة للأخت. هاك دقيقة كذا بغيتيو كتذكر. إذا آخر فلاح غادي يفوز معنا اليوم في هذه القرعة المهداة من طرف شركة زين سريال وشركة سبسام هي البطاقة رقم 3335. 3335. 3335. 3335 كاين ولا ما كاينش؟ 3335 واحد. 3335 جوج. 3335 ثلاثة. ما كاينش. غادي نشوفو آخر. سيركونو خلط عافاك. الرابحة الأخرى هي رقم 171. 171. 171. 171. تفضل. تصفيقات الحاج. تصفيقات الأخ ديالنا. الشعري. شكرا. هنيئا. 171 تفضل. وبعد البحث 12 ديال الفلاح اخر فلاح غادي نكونوا نهينا هذه العمليه ديال القرعه. فهنيئا لنا بهذا اليوم السعيد وبالمعلومات اللي يمكن نكونوا ديناها ونتمنى على الله انكم سجلتوا اكبر عدد ممكن ديال المعلومات التقنيه والعلميه اللي عطاوه لكم الاخوان الاساتذه والاختصاصيين في ميدان اشجار الزيتون. كنطلب منكم حاجه وحده وهي تطبقوا شي شويه من هادشي، حيت الا غير الهضره تدخلنا من واحد الودن وتدخل من الودن الاخرى راه ما دينا والو ما نقضينا والو، ونعاود هنا عمليه الزنا عاوتاني غادي نعاودو نرجعوا نقولوا نفس المسائل. فبغينا نخدموا راه بلادنا تتقدم، بغينا كذلك نتقدموا في هذا الانتاج ديال شجر الزيتون والزيت البلديه. فنتمنى لكم التوفيق، الله يعاونكم ويشد بيديكم، كما تنتمنى على الله يشد بيد جميع اللي تيوقف مع هذه الفلاحه والباديه ديالنا والفلاح ديالنا اللي حقيقه تيستحق اننا نوقفوا معاه، تيستحق اننا نساعدوه ونوقفوا بجانبه حتى يفهم المسائل ويستوعبها ويبدا يطبقها، وديك الساعه غنفرحوا معاه. فتبارك الله عليكم والى اللقاء ان شاء الله.